القراءة واحدة من أهم الحاجات اللي لازم طفل التوحد يبتدي يتعلمها. واحدة من أهم الأدوات اللي ممكن أي أم عندها طفل عنده توحد تقدر تستخدمها عشان تحسن الكلام بتاعه في كل مراحله، من أول ما بيبتدي الكلام لغاية ما الولد يبتدي يعمل حوار ويبتدي يتحسن قدراته وخبرته وطريقته تعامله مع الناس ويبتدي يفهم الناس بتتعامل إزاي. القراءة مهمة إلى أقصى حد ممكن تتخيلوه وبتساعد طفل التوحد بشكل كبير جدا. النهاردة هنعرف بالتفصيل دور القراءة في تدريب طفل التوحد. خليكم معنا. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. موضوعنا النهاردة عن القراءة. القراءة ليها دور مهم جدا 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 في تحسين طفل التوحد في كل حاجة، بداية من بداية الكلام حتى ان احنا نزود طول الجملة، لغاية ما ابتدي يتعلم السؤال والإجابة، لغاية ما ابتدي يتعلم ازاي يعمل حوار، ازاي لغاية ما بيتعلم وابتدي ياخد منها الخبرة ويعرف ان احنا ازاي بنتعامل مع بعض. وعشان نبدأ نشرح لكم بالظبط دور القراءة في تدريب طفل التوحد، بس قبل ما نبدأ معايا، لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتورة حنان محمود في إمارة عجمان في الإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج، هو مركز موجود عشان يخدم أطفال التوحد بجميع درجاتهم، والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. طفل التوحد له قدرات خاصة في القراءة، بمعنى لما تيجي تقارن طفل التوحد وطفل عادي وتشوف قدرة الاثنين على تعلم القراءة، هتجد ان طفل التوحد عنده امكانيات قوية جدا لتعلم القراءة اسرع بكتير من الطفل الطبيعي. ولكن للأسف الشديد ناس كتير بتهمل موضوع القراءة دوت وبتهمله بشكل متعمد، وبتقول ان الكلام اهم، ان السلوك اهم، وتهمل خالص قصة القراءة ديت. وده انا شايف ان هو بيأخر كتير تقدم طفل التوحد في الكلام. ولكن لما نيجي نمسك موضوع الكلام، القراءة ليها فوائد كتير جدا. أول فايدة هي بتساعد على أن طفل التوحد يبدأ أصلا يبتدي يتكلم. بمعنى إيه؟ من طفل التوحد من هو سنه صغير، وأمهات كتير عارفة الكلام دوت، بيبتدي يهتم بالإي بي سي وال1 2 3، خاصة الإي بي سي وبالإنجليزي. هم نوعا ما بيفضلوا الريتم أو اللكنة بتاعت اللغة الإنجليزية أكتر من العربي، فتلاقيه بقى بيجيب الحروف وبيقعد يقولها، يفتح الأغاني بتاعتها، بيبتدي يهتم بيها حتى من غير ماما متدخل خالص. بتلاقي طفل التوحد بيجد اتجاه إلى الحروف. أولا بيبتدي يعرفها، ثانيا انت ممكن تستغل الشغف الشديد دوت لحبه للاي بي سي ان انت تبتدي تخليه ينطق معاك الحروف. بمعنى هو مثلا لو انت جبت له الحروف الاي بي سي دي اغاني وحطيتها له على التلفزيون الكبير، وجبت قدامه الاي بي سي مكعبات او صور وحطيتها قدامه، وكل ما الاغنيه تبتدي تقول حرف انت تبتدي تحطه قدامه وتبتدي تغني معاه، ويبقى الموضوع لطيف وظريف، بالذات ان انت بتشاركه في حاجه بيحبها هو الحروف. صدقني ده بيبقى دافع قوي جدا ان هو يبتدي يشاركك ويشارك الاغنيه ويبتدي يقول الاي بي سي معاك، خاصه ان انت شويه هتبقى يعني تتعامل بفطنه في القصه ديت، وان هو اول ما يبتدي يقول حرف من الحروف ديت هتبوسه وتحضنه وتجيب له واحده شوكولاته، وتبتدي تربط ما بين الشوكولاته وما بين حبه للارقام والحروف. فمعنى ان هو كل مره يقولها، كل مره يبتدي ياخد شوكولاته، يبقى هو بيحب الحروف، بيحاول ان هو يبتدي يقولها انها عجباه. ماما كمان بتكافئني وبتديني شوكولاته عشان ابتدي اقولها. فبالنسبه لطفل التوحد دي الجنة في حد ذاتها. طب ده جميل قوي، انا عايز حروف وخلينا نمشي في قصة الحروف. فيبتدي يقول حرف، يبتدي يقول حرفين، يبتدي يقول 3، يبتدي يقول 4، يبتدي يقول 5، ومستواه في ان هو يبتدي ينطق الحروف يبتدي يزيد. بقى بيقولها الصبح، بيقولها الظهر، بيقولها بالليل، ابتدى يتعود ان هو بيقولها، خلاص بقت بلت ان جواه، بقى بيحب الحروف وبيقولها دايما. ودي أول خطوة ممكن تعملها عشان تساعد طفل التوحد فيها على الكلام، ان انت دخلت للكلام عن طريق القراءة. وأرجو إن احنا نفتكر الجملة دي كويس قوي. القراءة هي مدخل رائع جدا ومهم جدا للكلام، بيساعد طفل التوحد ان هو يبتدي يتكلم. طفل التوحد ما بيحبش يستخدم الكلام في التواصل، فبيستخدم البكاء او شد الايد. لكن قصة التعليم وان هو بيحب الاغاني وان هو يكررها وراه، دي بالنسبة له يعني حاجة كويسة وحاجة مش كارهها وحاجة هيبتدي يعني ياخد خطوة في القدام. يبقى انت ابتديت تساعده انه يبدأ ينطق عن طريق ان انت استخدمت الحروف، وفي نفس الوقت كل ما بينطق انت بتبتدي تكافئه، وبعدين عمال بتستخدم كل الوسائل الممكنة
ممكنه عشان تجذب انتباهه للحروف. بمعنى ان انت مكعبات، هنقعد مع بعض ونعمل مكعبات على الحروف، هنجيب بازل عن الحروف، هنجيب بازل ونقعد نبتدي نلعب بيها، هتجيب صور عن الحروف، هنجيب صور ونبتدي يعرف ده فين وده فين وده فين، ماشي. هتجيب حتى التابلت، في برامج كتير جدا اللغه الانجليزيه بتعلم الاولاد الاي بي سي والجيمز عن الاي بي سي، هنبتدي نعملها. فانت داخل له من كل مدخل ممكن عشان خاطر تبتدي تحببه في الاي بي سي وتبتدي يقولها. ومات كتير هتنتقدني بتقول لي بس احنا عرب وعايزين نتكلم عربي. يعني انا هقول لك على حاجه، يعني ربنا سبحانه وتعالى اداكي مدخل سهل للكلام، هل اسيبه واروح امسك بقى في المدخل الصعب اتعلم لي بقى الف ب ت وهو اصلا ما بيحبهاش؟ ده حتى فيهم اللي بيتكلموا بنيجي نعلمهم الالف ب بالعربي ما بيحبهاش وبيكرهوها وبيقاوم. فانت ربنا مسهل حاجه استخدمها عشان تستفيد ويبتدي يبدا يتكلم. ولما يا سيدي يبتدي يبدا يتكلم ويبتدي يقول جمله يبتدي يقلب عربي زي ما انت عاوز، بس انت استخدمت حاجه طفل التوحد بيحبها عشان خاطر تخليه يبدا يتكلم، وان هو يبتدي ينطق الحروف دي بالنسبه لك هتبقى بدايه ممتازه جدا جدا جدا. ويبقى انت كسرت اول مشكله ان هو رافض يتكلم اصلا. فبقى بعد شويه لا خلاص سمع لي الاي بي سي يقولها لك. بعد شويه هتبتدي بقى لما يجي يطلب حاجه بدل ما بيجي يشد ايديك، لا معلش قول لي تدي له حرف ليه، يلا قول ايه عشان اديك شوكولاته، قول ايه عشان نخرج، قول ايه عشان تاخد الموبايل، قول حرف البي مثلا عشان تاخد اللعبه بتاعتك. فيبتدي يعرف ان لما بيقول الاي بي سي دي بتسهل له حياته كلها. فتلاقي الولد عمال ياخد خطوه لقدام ياخد خطوه لقدام لغايه ما الاي بي سي تبقى جزء رئيسي واساسي في حياه ابنك. ويبقى انت كده عملت الخطوه الاولانيه ان هو يبتدي يقول الحروف. اول ما بتبتدي توصل لمرحله بعد كده تلاقي ان الولد خلاص حب الحروف وبقت جزء حياته وبيقولها طول النهار، وابتدت تتحول الى حب شديد يصل الى درجه الهوس. وفي منهم بيوصل ان هو يبقى ماشي في الشارع عمال يقرا الحروف وكمان الارقام. الاكل يشوف مثلا الحاجات اللي مكتوب عليه يبتدي يقرا الحروف. بابا لابس تيشيرت يبتدي يقرا عليه الحروف. خلاص هو الحب شديد. هي اصلا بيبقى الحروف ترتيب وهم بيحبوا الترتيب، فالحروف بالنسبه لهم بتبقى مهمه قوي. وصلت للمرحله ديت والموضوع بقى هوس، يبقى ده الوقت اللي انت تبتدي تنقل بقى للخطوه الثانيه. طيب يا سيدي انت دلوقتي بتعرف تقول الحروف كلها، طب ما ايه رايك نبتدي نحولها لكلام؟ يعني ايه نبتدي نحولها لكلمات؟ هنبتدي نتعلم ازاي نربط الحروف دي ونبتدي نكون كلمات. ماشي، مثلا كلمه مثلا زي كلمه اسد لايون بالانجليزي، ماشي، اجيب حرف ال، حرف الاي، حرف الاو، حرف الان، وابتدي اطلب منه ان هو لا يلا قول لي الحروف دي يقراها ال اي او ان تبقى لايون وحط الصوره جنبها. انت عايز تقنعني ان في الوضع دوت الولد مش هيتشجع ان هو يبتدي يقول لايون؟ لا، هيبتدي يقول معاك. ممكن يعني مره في مره هتلاقي جت معاك ابتدى يقرا الكلمات، ابتدى يحب الكلمات، ابتدى يقولها معاك. الكلمه بقت كلمتين، بقوا 3، بقوا 10، بقوا 20. الولد بقى بيقول كلمات كتير كتير جدا. يعني انا مش عايز اقول لكم، انا عندي اولاد بشتغل معاهم اونلاين في التدريبات عندهم 1.5 سنة و6 شهور و7 شهور بيقروا كلمات. يمكن انتوا ما تصدقونيش بس ده حقيقي. يعني لو انت شفت الكلمات اللي هو بينطقها لوحده والكلمات اللي هو اتعلمها عن طريق القراءه هتجد ان الكلمات اللي اتعلمها عن طريق القراءه اكتر بكتير من الكلمات التانية اللي هو ابتدى يتعلمها لوحده. زي ما قلت لكم حاجه ربنا فتحها لي انا ما استغلهاش ليه في الكلام. فيبتدي يقرا كلمات، 5 كلمات، 6 كلمات، 7 كلمات. الولد بقى بينطق كلمات كتير. بعدين ابتدي بقى اصور الحاجات اللي هو يبتدي يطلبها في البيت. كويس، بيطلب ميه، بيطلب عصير، بيطلب شوكولاته، بيطلب يخرج، وابتدي ادخلها جوه الكلمات اللي هو بيتعلم يقراها. فابتدى يقرا الكلمات بتاعت طلباته. فبعدين لما يجي يطلب طلب اوريله الكلمه يبتدي يقراها. فابتدي اعلمه لما تيجي تطلب حاجه تستخدم القرايه. فاستخدمت القرايه ان هو كمان يبتدي يطلب الحاجات. زودت عدد الكلمات اللي بيقولها 50 60 كلمه. الولد بقى بيتكلم. وصلنا لمرحله كويسه والولد خلاص بقى الكلمات بيقولها كتير. انقل المرحله الثانيه ابتدي يقرا جمله من كلمتين. انقل المرحله الثالثه يبتدي يقرا جمله من 3 كلمات. المرحله الرابعه يبتدي يقرا من 4 كلمات. بعد كده ابتدي اتكلم على السؤال والاجابه وابتدي استخدم القرايه. وانا كنت كلمتكم في فيديو قبل كده ازاي نعلمه السؤال والاجابه، بس ممكن عن القرايه يبتدي يقرا جمله وابتدي اساله عليها. وندخل بعد كده في المرحله الاخيره، ودي نقطه مهمه جدا تغفل عن ناس كتير قوي. بمعنى ان القرايه بتساعد طفل التوحد ان هو يتعلم الكلام، دي احنا متفقين عليها. لكن انتوا مش واخدين بالكم ان القرايه بتعلم طفل التوحد حاجه تانية ناقصاه، الا وهي ايه؟ الخبره.
التعامل ما بيننا وما بينه. بمعنى ان لما بيوصل مستواه كويس في القراءه، تعالى بقى نبتدي نقرا قصص. فلما يبتدي يقرا قصه، والقصه عاده انا دايما بحبها، يعني اكره جدا اللي يجيب لي مثلا قصص ليها علاقه بالحيوانات، اسد مش عارف بيكلم فار، وابتدي احكيها لطفل. طيب هم ما لهمش في الكلام ده، هم ستريت فورورد. فانت لما بتيجي تتكلم مع طفل تحكي له قصه، لازم تكون قصه ناس عشان يبتدي يفهم العلاقه ما بين الناس دي عامله ازاي. ماشي. فمثلا بنقرا قصه مثلا ولد ماشي في الشارع، خبطته عربيه، راح المستشفى، عمل عمليه، وقعد في المستشفى اسبوع، وبعد كده روح. الكلام ده هو عمره ما شافه. فالقراءه هتديله دي. بمعنى ان القراءه بتساعد طفل التوحد ان هو يبتدي يتعلم حاجات في حياته ما بيشوفهاش في الواقع، مما يساعد على زياده خبرته وزياده ادراكه وزياده معرفته بالوسط المحيط عليه. فالمنطقه اللي هو بيبقى ضعيف فيها اللي هي الخبره بتبتدي تتحسن عن طريق القرايه. القرايه مصدر مهم جدا جدا للمعلومات، فلازم كل تبتدي تستخدمها. مفيش حاجه اسمها طفل توحد كويس مامته ما تشتغلش معاه قرايه. انا ما فيش طفل من اللي انا بشتغل معاهم واجي ببتدي احط له الخطه من اول الطفل لغايه ما بيبتدي يعني ما بيتكلمش، لغايه طفل بيتكلم وبيحكي قصه، الا والقصه جزء رئيسي من البرنامج اللي انا بحطه، انها بتساعد الاولاد بشكل شديد جدا. ارجع لنقطه العربي. طيب لما يوصل ولد لجمله من 3 كلمات وبيقول بيقرا جمله من 3 كلمات، والولد حسيت ان هو متجاوب في العربي، خلاص ده وقته بقى ان نبتدي قصدي في الانجليزي بقى بيقول جمله من 3 كلمات والولد بقى كويس في الانجليزي، ده وقته بقى ان نبتدي انقل عربي. تعالى بقى نبتدي نقرا عربي، وابتدي اديله الحروف، وبعدين اديله كلمات وجمل. فانت هتلاقي الولد في الاخر بيقرا عربي وبيقرا انجليزي. انا عندي اولاد عندهم 2.5 سنين بيقدروا يحكوا قصص صغيره اللي هي القصص بتاعت الاطفال، بيقروها عربي وبيقروها انجليزي. دي امكانياتهم، دي قدراتهم، ربنا مديهم قوه في الحته دي. فانت ازاي ما تستخدمهاش عشان تحسن طفل التوحد وتساعد ان هو يتقدم وياخد خطوه لقدام. القصه مش الكلام ان انا اعلم تعليم مباشر، يلا قول يلا قول، في مدخل تاني ليه ما تستخدموش عشان يساعدك في قصه الكلام. برضو من الحاجات المهمه جدا اللي تقدر تستخدمها في القراءه هو تحسين النطق. اولاد كتير جدا لما بتبتدي تتكلم وتوصل لجمله من 2 كلمات او جمله من 3 وعندها مشكله في النطق، ان هو مثلا حرف يحطه مكان حرف، يشيل حرف، ويبقى عندنا مشاكل في النطق. القراءه من ضمن الحاجات اللي بتبتدي تحسن النطق بتاعهم. بمعنى ان هو لما بيقرا كلمات وتدي له كلمه يقولها لك ناقص حرف او حرف مش موجود، طب هو بيعرف يقرا الحروف، طب اقرا لي بقى الحروف، فيبتدي يقرا حرف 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 وبعدين يكون الكلمه. فده بيساعدك جامد جدا عشان يبتدي يحسن النطق بتاع طفل التوحد. القراءه فعلا بتحسن نطق طفل التوحد. النقطه الثانيه الوقت. انت محتاج قد ايه؟ يعني اقل حاجه الام تبتدي تشتغل فيها مع طفل التوحد عشان تحسن الكلام بتاعه وتحسن مستواه في القراءه، اقل حاجه نص ساعه في اليوم. كويس. ونص ساعه ديت بتبقى نص ساعه، ممكن تبقى نص ساعه الصبح لو عندها وقت، يبقى نص ساعه بالليل. زائد دائما وابدا المكافاه. يعني دايما كل ما تلاقي الولد ابتدى يقول معاه حاجه، ابتدى يجي خطوه لقدام، المكافاه. الاولاد بتوع اولاد التوحد عاده ما بيشتغلوش مجانا، يعني لازم يحس ان هو بياخد مقابل للعمل اللي هو بيعمله. فانت لما بتبتدي تشتغل معاه، قرا معاك كلمه، زودت بقى بيقول جمله من 2 كلمات والولد متجاوب معاك، لازم كل مره تكافئه. بل يصل في بعض الاحيان بيبقى عندنا مشكله في بطء الكلام. ماشي. فانت بتدي له مكافاه عشان يبتدي يقول بسرعه. فالمكافاه مهمه جدا ان انت تبتدي تستخدمها مع طفل التوحد، مش بس في القرايه ولكن في كل حاجه. ارجو يا رب تكون المعلومات دي فادتكم، واتمنى ان شاء الله لو ليكوا اي تعليق او ليكوا اي خبره في تعليم القراءه للاطفال نكتبها تحت في التعليقات. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.